يا سلام عليك حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام حبايبي. رجعنا لكم اليوم مقطع جديد يا زلمة، مثل ما انتم شايفين شباب اليوم عندنا حدث جديد يعني plus. قبل ما نبلش المقطع حبايبنا الكرام لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس، ولا تنسونا بلايكاتكم شيراتكم بردجاتكم، واعطونا رايكم بالتعليقات. شو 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 رايكم، شو رايكم، شو تدخل؟ انا شباب ناسي بعلم. المهم شو رايي ما بعرف، ما بعرف شو اقصد، لكن حابب اقول شباب يعني كيف رمضانكم شباب؟ anyway حبايبنا طمنونا عليكم، ان شاء الله كل شيء تمام، صحة سحوركم صحة فطوركم حبايبنا. okay يا اساطير، مثل ما انتم شايفين شباب خلينا ندخل على السريع. معنا اليوم حدث جديد شباب، ال wings party للاجنحة، الاجنحة الاجنحة معلم، كله اجنحة معلم، كلها بكل مكان. okay طبعا شباب انا لما شفت هذا ال skin شباب نزل الصراحة، يعني شفت هو في شورت البرازيلي او بنطلون البرازيلي شباب باللون احمر، هذا اكيد التكملة تبعته، انا هيك شايف معلم. okay حبايبي الكرام، مثل ما انتم شايفين هون معلم عندنا البنطلون والنظارات هدول والحذاء هذا. او فكرت هدول ما كانوا موجودات ياخذوا اجنحة الابيض. anyway معلم خلينا ندخل نشوف شباب، بلش اول حظ يا شباب، نشوف الوضع كيف راح يكون. التمانو تعمل له confirm. اوه يا طولوا بالكم شباب، رح نعمل one spin عادي تمام، شو يطلع لنا spin، اوه spin spin. okay شباب ركزوا معي كيف شباب هذا الحدث حبايبنا. في هدول اللي على اليمين في special spin، يعني لما توصل الضربات للسبعه بتاخذ الشيء يعني الموجود لوز معلم تمام. مثل ما انتم شايفين معلم حظي انا بيض معلم، حذاء okay باللوز معلم، ماشي الحال معلم. بس النظارات معلم انا مو عاجبناتي كثير، بس anyway رح نجربهم شباب. يعني اذا طلعوا لي ما طلعوا لي معلم ما في مشكلة معلم، اذا ما طلعوا لي اوه يا boy يا اخي النظارات شباب، خلينا نجرب نشوف حظنا، خلينا نجيبهم معلم، طول بالكم خلينا نجيبهم، خلينا نجيب هالنظارات شباب نجرب لكم. خلاص تمام باللوز. okay هيك جبنا شباب ال skin كامل شباب، خلينا ندخل نشوف شو هال skin معلم. طول بالك قول لي قول لي قول لي قول لي قول لي حبيبي والله طول بالكم بس. okay خلينا ندخل على ال character شباب. طبعا شباب انا حابب اتاكد من شغله على السريع. okay هذا هو هون، هذا هو شو اسمه. يا سلام صراحة صار شيء باللوز معلم معي، يعني ما قناع الساكورا معلم، لبسي هي بهي على حالها معلم شيء باللوز. بس طولوا بالكم معلم، طولوا بالك ما راح نشوف هذا. خلونا نشوف نجرب الحذاء هذا شو شكله. والله ماشي حاله معلم، هذا الحذاء ماشي حاله، كنت حاطط الحذاء ال fire pass الثاني، بس it's okay معلم it's okay. بس طولوا بالكم شباب، خلينا نشوف النظارات معلم كيف شكلها النظارات. اوه لا ماشي ماشي حاله معلم، لا ماشي حاله معلم، ماشي حاله ماشي حاله. طيب بالكم شباب خلينا نحط طبعا في بالطريق البرازيلي معلم في هذا وفي واحد لون احمر. okay وين اللون الاحمر؟ هذا هو الشاب، هذا هو هيك شباب صار. يعني بالنسبة ما بعرف ليش يعني هيك ليش كل وحده جسمها يمكن لا انا فكرت انه تكون لبسه كاملة انه في احمر واسود معلم، هيك اللبسه صارت خلينا نقول كاملة معلم. بس طول بالك معلم هالنظارات معلم باللوز لازم حطينا شيء قناع معلم، ندخل نشوف الوضع معلم كيف. طبعا شباب امبارح انا ما لعبت Free Fire، صار لي يومين لعبان بلعب بلا game معلم، هيك رح ندخل game شباب ونشوف الوضع معلم. طولوا بالكم خلينا نحط لنا شيء شغله هيك على السريع. طبعا حبايبي وانا قاعد عم بصور معلم شفت حالي انه بالكاميرا كانت موجودة ما كان باين عندكم اكيد الحذاء، هيك صار مبين باللوز. okay خلينا نحط لنا شيء لبسه من فوق، ما نحط شيء شعر من فوق. طولوا بالكم يلا معلم هيك الامور طيبة معلم، حطينا لبسات ولبسات، تعالوا ندخل لل solo squad معلم. let's go. شو شو شايف انا عم بدخل كلاسيك، ايه اكيد ادخل كلاسيك يا زلمة، الدنيا زي معلم وحبيبي والله بدك تدخلك معلم حبيبي والله، خلينا ادخل solo squad classic معلم. جنون التجارب، نشوف الوضع كيف راح يكون. طبعا شباب إيه شوف الوضع كيف راح يكون معلم. هات لنشوف هات لنشوف حبايبنا، يلا let's go. ايوه معلم رمضان كريم، وايوة وشي تمام. والله الشاب الصراحة طالع يعني مع حقيبة ال fire pass الاول شباب والاشياء كله احمر واسود. بصراحة it's okay it's okay شباب. انا فكرت الجاكيت ممكن يكون كبير كتير، بس لا والله معلم ماشي حاله الصراحة. ما تمام التمام تمام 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 تمام. خلينا ندخل معلم solo squad نشوف الوضع معلم. يا حبيبي انا ال solo squad داخل معلم، بس طولوا بالكم شباب ترى في شيء مو تمام التمام. انا معلم شباب انا ما حاطط النسر شباب، يا الله نسيت حط النسر شباب، راح يشلدوني جلد معلم. okay معلم ما في مشكلة، خلينا نشوف نجرب الحظ نشوف شلون معلم. okay okay طولوا بالكم شباب، قول لي تعالوا خلينا ندخل هون معلم. okay okay boy نجي loot هون على رواق. ترى معلم يعني خضركم صار لي يومين معلم والدنيا صيام وما بدنا، خلينا والله نلعب شيء وحده هيك على رواق شباب. okay ناخذ هيك شيء game على رواق، ندخل loot هون. تمام بالي مصحصح كثير يعني حبيبي والله. طول بالك قول لي هي حطنا هي القطعة معلم، ان شاء الله نروح. خلينا نروح على الوادي، نروح على الوادي نشوف شو في بالوادي معلم هيك على رواق. let's go. قول لي الظاهر في ناس هنيك معلم، هات نشوف. والله يلا نشوف يا اخي انا دائما بصير معي شغله لما بدخل لعبه يومين هيك معلم بحس حالي برجع noob، فهمت علي كيف؟ ما بعرف اذا بتصير معكم حبايبي. هي وحده حط حشيشه يا زلمة، هات ما عندي درع ولا خوذه معلم. يا الله يا الله please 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 معلم please، خلي وضع relax حنبوك. انا عبي دم، لا يا الله. okay طولي بالك معلم، طولي بالك، خلينا حتى نسر معلم، نشوف حالنا، نشوف مو شوف حالنا، مو شوف حالنا، نشوف حالنا منيح هيك، نظبط حالنا معلم وغير نطول game ثاني. روح. okay حبيبي والله يا اخي شو هذا الشب، اول شيء دمعه. okay بس هذا شو هذا؟ ليش هذا اسمه هيك غريب عجيب يا اخي؟ ما اعرف شو الاسم هذا يا اخي، ليش شو صاير هذا؟ شو مطبط الاسم هذا معلم؟ شو طب ها هب هب. اوه يا اخي والله ما اعرف كيف يعملوا الاسماء يا اخي حبيبي والله. okay هنا تغير جو معلم، شوفوا هون شوفوا هون شوفوا هون معلم عم بيعملوا هدول. تو نفتح هاي حبيبي والله. يا بنت رح يفتح لنا الباب معلم، شوف شوف برا هالباب. okay okay شباب، بما انه الان عندنا النسر معلم وضعنا تمام تمام. okay بتعرفوا شو رح ننزل بال observatory معلم، نزل سريع هيك على السريع تمام. نلوت هيك على السريع ونشوف الاوضاع. let's go، خلينا ننزل من هون. ايوه يا جميل. وين؟ اوه معي squad معلم، معي squad يا اخي يا اخي. انا يا شباب انا ليش نزلت هون معلم؟ انا لازم ادخل منطقة ما فيها حدا، ما في ناس، ما في عالم، اجي يا اخي ما يصير هيك شباب. يلا معلش، يلا تبش تحمي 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 تبع عم نحمي عم نحمي. okay عم نحمي شباب، عم نحمي عم نحمي تحمي تحمي. وين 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 جاي هذا وراي؟ موت. يلا اصفر ابيض معلم، مو اصفر. وين رايح؟ والله ماني مصحصح، اقسم بالله ماني مصحصح معلم. معلم هذول ما عندي loot، ما عندي loot. ما عندي أسلحة كافية. بس هاد أصحابه هذا؟ يلا علقت اللعبة عندي. شكله قريب من هذا معلم. تعال تعال فوق، اطلع اطلع. يا الله معلم. ربكم ربكم معلم، والله انا ماني مصحصح شباب، ماني مصحصح معلم. يا اخي ماني مصحصح، خلي الوضع relax يا زلمة. كلهم جايين لهون، شو القصة؟ معي one tap هذا معلم، شكله بده يلعب بده يجيبني one shot. هرب اخوي عمر، هرب هرب، ان شاء الله ما يكون في حدا هون. يا اخي شو هالنزله الداخل عليها انا هون من الصبح. finish finish finish، ضروري تفنش. يا اخي حظي ليش هيك معلم بيض؟ حظي ليش هيك بيض شباب؟ حظي ليش هيك بيض؟ حظي ليش هيك؟ ما في ما في ما في ما في ما في. ناخذ ال acid مني معلم هيك على السريع. okay وين الحلوين هذول؟ ترى شباب صدقوني معلم فايق من النوم جديد. شوف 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 الوسخ، شوف الوسخ، شوف الوسخ. يا سلامة اتركوني بحالي. okay حبايبي ما راح نكمل، ما راح نكمل، ما راح نكمل، ما راح نكمل. خلينا نروح نصحصح منيح شباب، ما بقدر شباب على رواق. ترى معلم اذا بكمل معلم مالي مصلحة حبايبنا. okay يا اساطير الله يسعد لي اياكم حبايبنا، ان شاء الله استمتعتوا معنا بهذا المقطع. بنشوفكم ان شاء الله على ال live مسائي شباب، على ال live مسائي، على ال live مسائي. okay ايه تعالوا معنا على البث مباشر حبايبي. يوميا شباب نفتح ال live على الفيسبوك، تعالوا شرفونا شباب، الرابط رح يكون تحت بالوصف. okay يا اساطير تعالوا نعمل سهرات حلوة شباب، نلعب Free Fire، نلعب RP تحية الواقعية، وبنعمل تختيم العاب شباب، يعني سهره باللوز حبايبنا الكرام. so الله يسعد لي اياكم يا اساطير، بشوفكم على خير، شكرا لوجودكم معنا وبس. اتمنى لكم رمضان كريم وصحفتوا لكم وشو كمان. وبس خلص. okay يلا بشوفكم بس شباب بال live، او بنحاول نفتح لكم بس ان شاء الله اليوم قبل الافطار. اشوفكم على خير.